انا عايزك تشوف المشهد ده معايا وتتخيل فيه طفل من الاطفال. نفسك وانت بتخلع سنه من سنانك وهديك 40,000 روبوكس. ايه؟ اخلع سنه؟ لا يا ادم ما تعملش كده، انت المره اللي فاتت كنت هتموت. على فكره يا دينا انا كنت عارف من الاول انك مش يوسف، بس كنت ساكت بمزاجي. هو ما ينفعش الروبوكس دي تبقى على اسئله سرعه او معلومات عامه مثلا؟ ما ينفعش يا هو حبيبي. اكيد لا، يعني وانت داخل برنامج العباقره. شوف انت لو فضلت تدينا في تحديات خطر كتير كده احنا مش هنلعب معاك تاني. لا انتوا هتلعبوا بالعافيه. اتفضلوا، ده الشخصية، محدش هنا بيمشي بمزاجه. شخصية مجهولة تماما. يعني ممكن اهزج التسليم مثلا، او اركب العربيه مع باباك يا دينا واخليها تتقلب بيه، وما اضمنش يا ادهم بصراحه ممكن اعمل ايه مع سالم، ممكن اقتله. المشهد ده لوحده يا جماعة كفيل يخلي كل أب وكل أم عندهم أطفال في السن الخطير ده وفي إيديهم موبايلات يمسكوا موبايلات أولادهم ويمسحوا روبلوكس لو عليها حالة، وكمان يمسحوا حساباتهم من على روبلوكس ويشوفوا ويراقبوا الألعاب اللي بيلعبوها أطفالهم كلها بتبثلهم سموم من أي نوع. الألعاب الإلكترونية الغربية بالذات لازم تركز معاها وما تثقش فيها ثقة عمياء وتسيبها هي وأطفالك مع بعضهم، وضيف معاها كمان افلام الكرتون الغربيه ومن اولهم اللي بتقدمها نتفليكس اللي فضحها ايلون ماسك نفسه. كل الالعاب اللي بتيجي باقوى واحدث جرافيك وفيها تواصل ومراسلات واختلاط واخيرا مساكنه عينك كمان لازم تمنع اطفالك منها باي شكل وباي ثمن، لان الالعاب دي نفسها هي اللي بيتسلط عليها الساديين والمتحرشين بالاطفال اللي ممكن بشويه فلوس وهو قاعد يتسلى يخلص على طفلين ثلاثه. واللي في المشهد نفس اللي بيبقى في الحقيقة شخص مجهول باسم وصورة مجهولين وما بيمثلوش اي حاجة عن الشخص اللي ورا الستار. تخيلوا ان التحدي اللي في اللعبة دي ان يديهم عملات مقابل تنفيذ تحديات واحكام. الاحكام دي بقى مش شبه بتاع تيك توك خالص. في حكم من الاحكام الشخص المجهول ده خلاه يبلع سدة قلم، والطفل بلعها بالفعل عشان خاطر المبلغ كبير جدا ودي سدة قلم مش هتعمل حاجة يعني، ولكن ربنا سترها معاه. في التحدي اللي في اليوم اللي بعده بقى بيقول له اقلع سنة من سنانك، وده والله ما هو بعيد ابدا يحصل في الحقيقة، لانه دول اطفال في لعبة وده شخص مجهول ممكن بشوية فلوس ينفذ في اطفال ما يعرفهمش اي رغبات جواه من ناحية الاطفال، سواء في تعذيبهم او في استدراجهم او اختراق موبايلات البيت بالكامل من خلال انه بكل سهولة يقنعهم يفتحوا لينك من موبايلاتهم وموبايلات العيلة بالكامل. لو فتح اللينك ده هيكون مقابله شوية روبوكسات. الموضوع يا جماعة خطير واحنا بقينا في زمن صعب جدا. ممكن تكون انسان طيب وملكش في المشاكل من قريب ولا من بعيد، وفجأة تلاقي اي انسان ما عندهوش رحمة ولا دين بيستغل طيبتك وبيخترق موبايلك وبيسرقك وبيسرق كمان بياناتك المهمة وبيساومك عليها. فبلاش تضغط على رابط مجهول وخليها حلقة في ودن ولادك زي ما بيقولوا، وتعالى على نفسك مهما كنت مهم ومشغول وادي لاولادك شويه من وقتك تعرف حياتهم جوه وبره الموبايل ماشيه صح وبما يرضي الله ولا فيها حاجه مش مظبوط. ولو وصلت لحد هنا في الفيديو ما تنساش تفعل مع الفيديو ده بفولو لايك وشير وتسلى.